اهلا بكم معايا في وصفه جديده من مطبخ وين. وصفتنا النهارده هي القراقيش او المنين البلدي اللي بنفطر بيه في صباحيه عيد الفطر المبارك، وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات، ويكون عيد سعيد علينا وعليكم يا رب ان شاء الله. المقادير معايا: كيلو دقيق متعدد الاغراض او لكافه الاغراض. انا بجيب عامه الدقيق السايب، بيكون نضيف جدا وحلو، وبيكون في الكحك والقراقيش والحاجات اللي هي الاصناف الخاصه بحلويات العيد ممتاز جدا. وقصاد الكيلو دقيق بناخد نص كيلو سمنه. لو تفتكروا في الكحك زودت على النص كيلو سمنه معلقتين سمنه، لكن في القراقيش مش هزود المعلقتين، لان القراقيش بتكون شويه مقرمشه عن الكحك، مش تكون محتاجين ان هي تكون ناعمه قوي، يعني بيكون المطلوب فيها ان هي ما تكونش ناعمه قوي زي الكحك. بعملها ناعمه وحلوه وطريه، بس في نفس الوقت ما بتكونش زي الكحك، مش دايبه زي الكحك. ومعايا كوبايه حليب، هنشوف هناخد منها قد ايه، وكيس خميره فوريه، ومعلقتين سمسم، ونص معلقه بيكنج باودر، المعلقه اللي هي زي دي كده، ومعلقتين سكر، ونص معلقه ريحه الكحك، ومعلقه شمر، ومعلقه ينسون معلقه صغيره يعني من المعلقه دي نص، ورشه ملح صغيره، ومعايا عجوه او اللي هو التمر للحشو. طبعا اول حاجه هعملها علشان خاطر الخميره تبدا تتفاعل معايا قبل ما استخدمها، هحط معلقتين السكر. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنضيف الخميرة للحليب مع السكر. انا بستخدم الباكيتة كلها، بحب دايما المعجنات بتاعتي تكون الخميرة بتاعتها عالية وحلوة. وهقلبها كويس. طبعا السمنة انا سخنتها كويس جدا زي ما عملنا بالظبط في الكحك. هراجع تاني معاكم المقادير. قلنا كيلو الدقيق بالنسبه للقراقيش يا جماعه، مش الكحك احنا قلنا المقادير بتاعته زيها زي مقادير القراقيش، بس بتكون في حاجات زايده وحاجات ناقصه. يعني انا في الكحك عملت كيلو دقيق عليه نص سمنه، ومعاه معلقتين زياده من السمنه، لكن الحليب هنا هستخدم كوبايه كامله، لكن في الكحك استخدمت 3/4 كوبايه الحليب علشان الكحك بتاعي يطلع ناعم ودايب وزي العسل زي ما انتوا شفتوا. هنركن دلوقتي الخميره، خلاص نسيبها تتفاعل مع بعضها، والسمنه زي ما اتفقنا انها سخنه. كل المقادير اللي معانا دلوقتي: البيكنج باودر والسمسم ورشه الملح وريحه الكحك والشمر واليانسون، كلهم هنزلهم مع بعض على الدقيق بتاعي. هقلب كويس جدا الخليط بتاعي. بسم الله. وعلى فكرة القراقيش او المنين بتكون بالنسبة لنا محببة اكتر من الكحك. بعد كده هضيف السمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين السمنة بتاعتنا سخنة، وانا قلت لكم بحب خطوة تسخين السمنة علشان خاطر لما هنيجي نعمل كمية، او حتى لو الكمية اللي احنا عاملينها البسيطة دي قعدت عندنا مدة، يكون الكحك بتاعنا يفضل مدة طويلة سليم وما يجرالوش اي حاجة، ما يعطنش وما يصوفش وما يعملش اي حاجة، يكون معانا سليم لمدة طويلة. هقلب كويس. هندس بقى دلوقتي، وزيه زي الكحك هي المرحلة اللي هنقلب فيها كتير، هي دي اللي بنحط السمنة مع الدقيق، لكن لما نيجي نضيف الحليب مش هنقلب، يا دوب هنلم بطراطيف صوابع ايدينا. قلب كويس جدا. وزي ما اتفقنا انا قللت المعلقتين اللي انا كنت حطاهم في الكحك من السمنه في القراقيش، لان القراقيش دايما بتحب تكون ماسكه روحها شويه، عشان خاطر طبعا انتوا بتسقوها يعني في مصر هنا عامه، في الارياف وعامه في القاهره هنا كمان بيسقوها في الشاي في النسكافيه، فبالنسبه لهم تبقى عامله زي البقسماط، بس طبعا دي بتكون اطعم والذ بكتير.
نحاول ان احنا نشتغل بايدينا. اتمنى ان هو يكون خلاص برد. لسه سخنه. هنجيب طبعا من تحت لفوق كده عشان انا عايزه كل الدقيق الموجود يتشرب كويس مع السمنه. وبنمسك طبعا العجين بتاعنا وبنلسه بسم الله. هنحاول طبعا برغم ان هو سخن، بس هحاول ان انا ابدا ابرده وابسه معاكم. بنفضل طبعا نبسه كده وندعكه في بعض بالشكل ده. هو لسه سخن طبعا، واحده واحده لغايه ما يبرد معانا. مرحله البس دي اهم مرحله بالنسبه للمعجنات بتاعتي، سواء الكحك او القراقيش. في ناس ما بتحطش ريحه الكحك في القراقيش، بس بصراحه بتدي طعم ونكهه وريحه جميله جدا. انا بحبها بصراحه في القراقيش، وكمان بحطها في الفايش، سواء الفايش في الفايش السريع، لكن الفايش الصعيدي لا، ما بحطهاش بصراحه. وبنفضل طبعا نبث، بفضل ابث حوالي 10 او 15 دقيقة، ما بزهقش ما نملش. هبث طبعا الخليط بتاعي بالطريقة دي، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص. انا كده خلاص بسيت، وخلاص درجة الحرارة بدأت تهدى خالص زي ما احنا شايفين. ايدي خلاص قادرة تتحملها، وكمان احنا شايفين ان العجينة بتاعتي خلاص انسجمت، والسمنة خلاص دابت في الدقيق. اتفقنا بنقعد نبث فيه حوالي ربع ساعة، ودي المرحلة دي مهمة جدا علشان لما نيجي نحط الحليب انا مش هعجن تاني. انا مجرد بس هلم باطراف صوابعي بالشكل ده. خلاص الخميرة بتاعتنا ما شاء الله زي ما انتم شايفين بقت تمام. هنضيف الحليب، واتفقنا ما نضيفش الحليب مرة واحدة، بضيف واحدة واحدة. اشوف الدقيق بتاعي هيستخدم الحليب كله او المادة السائلة كلها ولا لا. هنلم واحدة واحدة. بأطراف ايدينا بس بنلم الحليب، بندخل الحليب في عجينتنا. المنين او القراقيش بصراحة لذيذة جدا. انا شخصيا من الاصناف اللي بعشقها وبحبها جدا. بحب الكحك بس مش قد القراقيش، بحب القراقيش اكتر. زي ما احنا شايفين لسه طبعا محتاجين حليب. العجينة بتاعتنا زي ما انتم شايفينها. هزود حليب واحدة واحدة، اتفقنا ما بنحطش كله مرة واحدة. بالتأني السلامة. ندخل الحليب في القراقيش او المنين بتاعنا بشكل كويس. هناخد جزء من العجينة ونلم كل العجين اللي في الطبق بالشكل ده. لسه هياخد مننا كمية الحليب اللي احنا محددينها. والمقادير دي يا جماعة على فكرة مقادير من قديم الأزل. انا حافظاها من زمان جدا بصراحة، ما بغيرهاش مهما بشوف مقادير وبتفرج على مقادير وبسمع ناس بيقولوا نعمل ايه او ما نعملش ايه. بصراحة في الحاجات التقليدية بتاعتنا دي
ما بتبعش غير الطرق اللي احنا اتعلمناها من اهلنا زمان، من ماما ربنا يديها الصحة ومن تيتا يعني ربنا يبارك فيها. فما بغيرش بصراحة في الحاجات دي. في الحديث نخترع زي ما احنا عايزين، لكن في الحاجات اللي متعارف عليها اللي بيعملوها من زمان مش محتاجة ان احنا نزود فيها حاجة، نضيف الزيادة بس في الحشوات لكن مش في طريقة العمل نفسها. بالشكل دوت خلاص انا بلم كل الدقيق بتاعي، العجين بتاعي مع الحليب، والعجينة زي ما انتم شايفينها خلاص بدأت تلم مع نفسها. ريحة طبعا اليانسون والشمر وريحة الكحك. وزي ما اتفقنا خلاص في مرحلة الحليب ما بعجنش، هلم بس الحليب بتاعي زي ما احنا شايفين ومش هعمل. لمت كل الدقيق من ايدي ولمت كل الدقيق من الطبق، والعجينة باينة انها ناعمة كمان معانا، يعني مش هنقول ان هي خشنة عن الكحك يعني ناشفة، لا مش ناشفة طبعا، ما بحبش الحاجة ناشفة. احنا بس قللنا السمنة وزودنا كمية الحليب شوية علشان خاطر تكون بس ماسكة نفسها عن الكحك. الكحك بس هو اللي بنحب يكون ناعم وكده رايق ودايب حلو كده، لما تيجي تقطم الكحكايه تلاقيها دايبه معاك. زي ما احنا شايفين اهي العجينه بتاعتنا مظبوطه ما فيهاش اي حاجه. بالشكل دوت هسيب العجينه بتاعتي تخمر لمده ساعه او حسب طبعا درجه حراره الجو لما تعلى معايا شويه، وبعد كده هرجع لكم نحشيها ونشكلها. رجعت لكم تاني وزي ما انتم شايفين العجينه بتاعتنا اتخمرت ما شاء الله وبقت زي الفل. في المرحله دي هبدا خلاص اهبطها تاني علشان ابدا اقرصها زي ما احنا عايزين. هاخدها طبعا وزي ما احنا شايفين مطردتش السمنه بتاعتها بردك بره امبارح بردك او في الحلقه اللي فاتت قلنا في الكحك نفس اللي قلناه ده، ان العجينه بتاعتنا طالما ما تطردش السمنه بتاعتها بره تبقى عجينه ناجحه ومظبوطه في المقادير بتاعتها. طبعا بمسك قطع من العجين بعمل كور كده، لو هعملها ساده بسيبها طبعا كور وببططها، لكن دلوقتي انا عايزه احشيها بالتمر او بالعجوه. بجيب قطعه من التمر، والتمر دوت هو التمر اللي احنا طبعا بنجيبه علب لرمضان. باخده بس بشيل منه طبعا النقع بتاعه، وبعد كده بقطعه وبحط عليه شوية معلقتين 3 مية ومعلقة سمنة بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. وبرصصها في الصاج بتاعي بالشكل دوت، وطبعا بقطعها قطعتين او 3 بس مش لتحت خالص، انا بس مجرد بشققها كده بالشكل دوت ان انا بعلم العلامه اللي انا عايزاها. وطبعا لو هعملها ساده بمسك الكور بتاعتي بالشكل دوت بس طبعا الجزء اللي هيكون محشي بنحطه بعيد عن الجزء المحشي، وببدأ ابططها على الصاج بتاعي بالشكل ده. وناخد بالنا طبعا ان احنا منتخنهاش قوي لان هي لسه هتعلى معانا تاني. وبقسمها بالسكينه زي ما اتفقنا، بس ما بوصلش السكينه ومقطعش بالسكينه لغايه تحت.
طبعا المفروض انا اكمل الكميه بتاعتي كلها بنفس الطريقه، بالنسبه للي محشيه وبالنسبه للساده بنفس الطريقه. هكمل الصاج بتاعي كله بالطريقه دي، وبعد كده هرجع لكم. بس طبعا قبل ما افصل معاكم عايزه اراجع معاكم تاني طريقه عمل العجوه. احنا بنجيب التمر او البلح اللي هي العجوه او التمر عامه اللي هو في العلب، مفيش مشكله. بجيبه بقطعه وبشيل منه النقه بتاعه، بحط عليه 3 معالق ميه وبحط عليه كمان معلقه سمنه، وبسخنه على البوتاجاز في النار لغايه ما يفك التمر بتاعي او العجوه بتاعتي، وبتبقى بالشكل بتاعنا دوت زي ما احنا شايفين. بقطع منها زي ما احنا شفنا بالمعلقه، وبعد كده بحشي القطع بتاعتي زي ما احنا شايفينها بالشكل ده، وبحشيها للمنين او الكحك القريش بتاعتي، وبرصصها بالشكل ده. هفصل معاكم ولما اخلص الصاج بتاعي هرجع لكم. رجعت لكم تاني كده خلاص بعد ما فرشت او فردت كل المنين بتاعي. دي على فكره مش القرص الطريه، دي القراقيش بتاعه العيد اللي بتكون مقرمشه وحلوه. فردتهم وحشيت طبعا بعضهم، والبعض التاني طبعا عملته ساده زي ما انتم شايفين. ممكن مش عايزين تعملوا بالطريقه بتاعتي، انا بصراحه بعمل بالطريقه التقليديه بتاعتنا بتاعت زمان، لكن احيانا برضك بفرد العجينه بتاعتي كلها دايره واحده، وبجيب القطاعات بتاعتي سواء قطاعه او كوبايه او اي طبق مدور، وبقطع. طبعا بيكون الشكل متساوي اكتر، بس بصراحه انا بحب شكلها بالشكل الطبيعي بتاعها بتاع زمان، بتحسسني بايام زمان زي ما انتم شايفين كده. وممكن كمان نفردها رول طويل ونبططه شويه ونقطعه بالسكينه، هتدينا اللي هي طبعا المنين او القرقيش اللي بتتباع في الافران اللي هي الافرنجي اللي بتكون بره. دي شكلها طبعا بعد ما قطعناها وحشيناها وقطعتها زي ما قلت لكم بالسكينه طبعا، بس مش لاخر القرقوشه بتاعتنا. وبعد كده هسيبها نص ساعه تعلى تاني، لان كل المعجنات ما ينفعش بعد ما اقرصها ان انا ادخلها الفرن مباشره، هتكون هبطانه ومعجنه من جوه، ومش هتديني طبعا الشكل المناسب، ومش هتكون هايشه وطعمها حلو من جوه. زي ما انتم شايفين اللي احنا عملناهم الاولانيين بداوا فعلا يعلوا ويهيشوا، اللي هم دول الاولانيين بداوا فعلا هم يخمروا تاني. طبعا انا هسيبهم كلهم نص ساعه، هغطي عليهم بس كويس، احكم عليهم بحاجه علشان خاطر يعلوا تاني وياخدوا نوع من درجه حراره الجو ويعلوا تاني ويخمروا. وبعد كده هدخلهم على الفرن على درجه حراره 180، هيقعدوا معايا من ربع لتلت ساعه بالظبط زيها زي الكحك. ناخد بالنا ان هي بس تاخد لون ذهبي من تحت ولون بسيط ذهبي من فوق، وبعد كده بنطلعها. بردك من ضمن شروط نجاح سوى العجين بتاعنا ان الفرن تكون متحميه قبليها ب10 دقايق او على الاقل حتى بربع ساعه. طبعا هسيبها نص ساعه، بعد كده هدخلها الفرن، ولما تطلع من الفرن هرجع لكم. رجعت لكم تاني ولسه القراقيش او المنين بتاعتنا طالعه من نار الفرن تحفه وريحتها تجنن، وبصراحه الواحد مش قادر يمسك نفسه. هي لسه سخنه طبعا، بس انا عايزه اوريها لكم بتبقى شكلها ايه. ده لونها من تحت زي ما احنا شايفين، وده لونها من فوق اهو. وزي ما انتم شايفين هي لسه والله طالعه من الفرن، حتى هي لسه طريه قد ايه، ناعمه ودايبه وجميله زي ما احنا شايفينها اهي. تاني انا بقطعها قدامكم ولسه حتى بتطلع الدخان بتاعها. دي بتكون طبعا المحشيه، سوري معلش عشان لسه سخنه. بسم الله. دي ساده، دي ساده اهي، ودي الساده اهي. ده لونها من فوق ولونها من تحت، وزي ما احنا شايفين بسم الله ما شاء الله بعد ما عليت واستوت شكلها ايه بالشكل دوت. احلى منين او احلى قراقيش فلاحي بيتي اصيله، معموله على اصوله طبعا، على ابوه زي ما بيقولوا، بطريقتنا القديمه باصولنا بجذورنا. كل سنه وانتم طيبين. قلنا المقادير بتاعتنا بطريقتنا القديمه وبنفس المقادير اللي كانت بتعمل بيها ماما وتيتا وكل الناس اللي كانوا طيبين، عملوا بيها بنفس الطريقه دي. عملناها كمان، انا حتى كمان نقشتها قدامكم زي ما انتم شايفين، يعني ما عملتش فيها ولا بكوبايه ولا بقطاعه ولا باي حاجه خالص. استخدمت الشكل التقليدي بايديا بشكل طبيعي، عجنت بايدي، نقشت بايدي، قطعت بايدي زي ما احنا شايفين. عايزين نمشي ببساطه في حياتنا، مش لازم نعقد الامور، بنمشي ببساطه في تكاليفنا في حياتنا في اكلاتنا، وبنعلم ولادنا طبعا كل الطقوس والحياه القديمه بتاعتنا، نفرحهم لما نعمل حاجه زي كده قدامهم ونعرفهم كنا بنعمل ايه زمان.
دي كانت وصفتنا النهارده. كل سنه يا رب وانتم طيبين، وعيد سعيد عليكم ورمضان كريم. دي كانت وصفتنا، اتمنى يا رب انها تعجبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. بس طبعا قبل ما اختم معاكم، انا عشان عايزه برضك اقول لكم انا بشيل القرقيش او المنين او الكحك بتاعتي في ايه. انا بجيب العلب البلاستيك دي وبعبي فيها القرقيش، بس طبعا بعد ما تهدى خالص وتبرد. وبعد كده دي العلب دي بتكون نظيفه ومحكمه الغلق. وكل سنه وانتم طيبين.